رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صباح الفل، ومعاكم محمد ابو عيسى، واهلا بيكم في فيديو جديد من ميلانو. النهارده هيبقى يوم لذيذ برضو. النهارده بما اننا طبعا في ميلانو وانا من عشاق العربيات، فمش هينفع نسيب ايطاليا من غير ما اروح اشوف اهم عربيات في العالم، هي لامبورجيني وفراري. النهارده دلوقتي احنا الساعة 11:30 والنهارده الجمعة، فانا دلوقتي هدور على جامع هنا في ميلانو، هروح اصلي الجمعة وبعد كده ان شاء الله اخدكم ونطلع على معرض لامبورجيني نشوف العربيات هناك ايه. انا رحت معرض لامبورجيني في المانيا وعجبني جدا، فيلا بينا. هنروح الاول نصلي وبعد كده نروح المعرض وبعد كده نروح ناكل، وبعد كده ان شاء الله النهارده او بكره هنروح معرض فراري. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان اللي جاي جامد. بصوا الاستباحه ال 911 دي جميله ما شاء الله. بصوا انا خدت خازوق كبير، وهو اني قعدت ادور على محطة المترو ولقيتها مقفولة، فانا قعدت الف اشوف في ايه المشكلة. في الاخر بدخل على النت لقيت ان في اضراب معمول لغاية الساعة 3، فانا للاسف الشديد معرفتش اروح الجامع علشان اصلي. فانا رحت جبت سندوتش فلافل وبعد كده شربت حاجة وبعد كده رجعت تاني على الهوستل، صليت الحمد لله. ودلوقتي اهو الساعة 3:05 هروح اخد المترو وان شاء الله اطلع على معرض لامبورجيني واخدكم على هناك. في هنا حتة مزراتي جامدة هنا، تعالوا شوفوها من قدام ان شاء الله. انا دلوقتي ركبت المترو، بعد كده بوس، ودلوقتي متجهين الى معرض لامبورجيني. المشكله اللي كان فيه اضراب والدنيا زحمه بشكل غير طبيعي زي ما قلت لكم، يعني الزحمه مش قادر اقول لكم الزحمه عامله ازاي، الناس راكبه فوق بعضها. لا يا عم انت على الهوا، ربنا يخليك يا باشا. وبس، فالجو بدأ يسقع شويه عشان بقينا بالليل، وده هو معرض لامبورجيني. يا بيه طلع لسانك واخبطه كده، جايز في حاجه؟ ايه؟ طلع لسانك واخبطه، مش فاهمين. يا رب العزة. مبدئيا ايطاليا يعني لامبورجيني، وادي المعرض قدامكم اهو. اول حاجة اوروس ما شاء الله، يا رب العزة ما شاء الله. دي اس تي او تحفة. افانداتور وهوروكان، يا ربي على الالوان. في صوت هنا، اوف اوف اوف. العربيه دي تقريبا بتحمل او بتنزل العربيه، تعال نشوف. اوف ده جوه في دنيا، بصوا دي بتنزل العربيه. يا عيني يا عيني يا عيني، ما شاء الله ما شاء الله دبابه. لا يا جدعان، النظره مبدئيه العربيات اعلى بكتير قوي من العربيات اللي كانت موجوده في المانيا. صوت طبعا مواتير لامبورجيني في كل حته، وهنا اوروس والعربيه الدبابه اللي كانت داخله حرفيا. اوف تحفه يا جدعان الجمال ده. بص العربيه عامله ازاي ما شاء الله. اوف طب خدوني معاكم، اخوك الصغير وهتعلم والله. بص لون الاوروس الكحلي اللي جوه دي جباره. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني، ما شاء الله ما شاء الله. طبعا انتوا عارفين انا في العربيات بالنسبه لي ايه. ما انت يا ابراهيم انت جاي تندهش هنا ولا ايه؟
تعالوا تعالوا تعالوا. بص مبدئيا SEO اهي، بس بصوا ايه ده، ما شاء الله. الاسود على اللامبورجيني حكايه، الكحلي في الاورس او الازرق في الاورس تحفه، بس انا من عشاق اللون ده لما بيكون على هوروكان زي اللي كانت مع محمود الدره. انا دخلت اتكلمت معاهم، قالوا لي العربيات اللي جوه مش مسموح انها تتصور لانها عربيات برايفت، ولكن مسموح لي هنا اتفرج على العربيات دي واصورها عادي. العربيات اللي جوه كمان ممكن اتفرج عليها، لكن مسموح لي دي بس اللي مسموح لي اصورها. اوف ما شاء الله. هاي SEO دي طالعه من عيني. يا كريم يا رب، كرمنا يا رب بالحاجات دي. الانترير بتاع العربية فوق العظمة، هو اسود وفيه خط او هو يعني رصاصي غامق جدا، ما شاء الله. لسه في دور تاني المعرض هنطلعه دلوقتي نتفرجه. وهنا انت بتختار شوية حاجات كده لو انت بتعدل في العربية او الكلام ده، بتختار طبعا الالوان، الجنوط، الحاجات دي، الحاجات التحفة. ممكن دلوقتي نطلع نشوف الدور التاني فيه ايه. المكان جبار يا جدعان، المكان فاهم انت شامم ريحة لامبورجيني كده. اوف بصوا دي زي الدبابة اللي كانت راكنة فوق، ما شاء الله، لون زيتي مط، جميلة جدا. بصوا من ورا هي في بوتاجازات هنا. طبعا العربية V10، هنا علم ايطاليا. واو طبعا مش محتاج اقول لكم ان الناس اللي شغالين في لامبورجيني في ايطاليا لازم تكون الدماغ عامله ازاي، فهم ناس رايقين جدا يعني، وناس لذاذ جدا، وهم كل ما يشوفوني عمالين يضحكوا ويهزروا ويبتسموا وكل حاجه. بصوا منظر حتى البيوت هنا مختلف شويه عن المانيا. يعني المانيا الاماكن دي او الاشكال دي مش بتلاقيها كتير. اغلب البيوت يا اما عمارات طويله وتبقى كلها اسطمبه واحده، يا اما البيوت بقى اللي هي السبعه دي اللي انتوا عارفينها يعني. لكن مش بتلاقي مثلا كل يعني بصوا ده لون ده لون ده لون، كل واحده فيهم لون وفي ستايلات مختلفه جدا في المنطقه. بصوا يا شباب وانا بتمشى لقيت في هنا ميديا وورلد، عامل شبه الميديا ماركت كده عندنا، فهندخل ونشوف الدنيا ماشيه ازاي، يعني في ايه من جوه. هل هو زي الميديا، هو نفس الوان الميديا ماركت ونفس التصميم. بصوا دي اللي بتديك حق بالفورمولا 1 والسباق والكلام ده. اوف بص ده جامد جدا. يا رب العزة، ده انا لو عندي زي ده انا حرفيا مش هقوم من على اللعبة. وهنا الفراري بنزين وفرامل، وهنا النقلات. واو الاحق جامد جدا. عارفين الحلو في الموضوع ان البنزين والفرامل فعلا تقال، يعني الفرامل تقيلة شبه الحقيقية، والنقلات لا يعني بتديك ايحاء جامد جدا. عارفين ايه الاجمد؟ انه بص 1 2 3 عامل شبه دريكسيون العربيه الحقيقي، جامد جدا. اوف يا رب العزه. ده عامل كام بقى؟ ده حوالي 370. ده جامد جامد جدا الصراحه. والفتيس المانيوال ده برضو فتيس مانوال. يا سلام والله العظيم جامده جدا. الواحد بيشوف اي حاجه لها علاقه بالعربيات ويتهبل، يعني تحس ان الواحد بيرجع عيل صغير تاني. جامد جامد. انا هفكر بشكل جدي ان انا اجيب البتاعه دي، بس خايف اندم لان انا مش هقوم من على اللعبه. والآن مع المفاجأة الكبرى، انا قاعد بجربها. جامده يا جدعان. لا بصوا سايق ايه، سايق بورشه بانيميرا. بس انا حاسس ان انا سايق في المانيا بصحيح، انا حاسس ان انا سايق على الاوتوبان. جامده يا جدعان والله.
جامده جدا. شكلي وانا داخل بكل ثقه وبكل شياكه على البيت اللي واقف على اللعبه بقول لها انا ممكن العب دي. يا جدعان والله العظيم العربيات دي متعه يعني لا تقاوم. بس انا بقالي بتاع نص ساعه مثلا قاعد بلعب. فانا دلوقتي هقفل وهنختم اليوم النهارده على كده. ان شاء الله باذن الله نتقابل بكره في معرض فراري. اشوفكم بكره يا رجاله. صباح الفل. بما اننا في ايطاليا ما ينفعش نختم السفريه الا بكوبايه قهوه تعدل المزاج. وهنخلص بقى القهوه وناخد بعضنا وجمله الشياكه وايطاليا ونطلع على معرض فراري. نشوف الدنيا هناك ماشيه ازاي، نشوف ايه العربيات اللي موجوده هناك. انا على حسب الصور اعتقد ان هو يعني زي متحف مثلا اثري لفراري، في عربيات قديمه بس هنشوف، وقديم او جديد كده كده هنتبسط مع بعض. فخلص القهوه واخدكم ونطلع على معرض فراري. يا رجاله احنا وصلنا اهو معرض فراري ورانا، واتقابلنا بالناس اللي زي الفل دي، فتحي وعمار. هندخل بقى دلوقتي مع بعض نشوف المعرض جوه عامل ازاي. هو في عربيه فورمولا 1 هنا ايه؟ واو تفاصيل تحفه الصراحه. انتوا عارفين ان متسابقين الفورمولا 1 لازم تكون رقبتهم فيها عضلات كبيره جدا، لان ممكن حرفيا راس المتسابق تتكسر في السباق في الملفات. واو جامده جدا. وطبعا المعرض كله بالاحمر، ودي ملابس فراري. دي طبعا علامه فراري المشهوره، الحصان، الحاجات دي كلها من صنع فراري. بصوا ده حتى هنا محافظ ونظارات، كل حاجة فراري. وبصوا قدام المتحف او معرض فراري على طول في اشهر محل بيتزا في ايطاليا كلها سنة 1953. قول لنا بقى انت جاي منين ولا رايح فين ولا ايه الدنيا؟ كنت جاي من سويسرا. حلو. ففي نقله حضاريه كبيره بين سويسرا وبين ايطاليا. زيورخ كانت في الاسعار غاليه جدا جدا جدا، تقريبا مقارنه بالمانيا 5 اضعاف السعر في المانيا. اوف. سواء اساسا المانيا مش رخيصه يعني. المانيا مش رخيصه. زيورخ بقى كانت 5 اضعاف السعر بالظبط. في ايطاليا بقى طبعا السعر ارخص من المانيا تقريبا النص بالظبط. انا بقول لك انا دخلت الكافيه عشان اجيب كوبايه قهوه، لقيت يعني القهوه بيورو 40 سنت، ودي حاجه ما بتحصلش. كمان الناس حلو. يعني الناس في سويسرا عنصريين جدا. هنا الناس لذاذ جدا. هنا الناس زي المصريين. ماشي يا رجاله، وده كده كان فلوج سريع عن الحاجات الحلوه، العربيات الحلوه اللي في ايطاليا. ان شاء الله اشوفكم تاني لما ارجع المانيا. في نهايه الفيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. انا معكم محمد ابو عيسى وام ايه.